مراجعة شاملة لشاومي ريدمي 13. تصميم أنيق وكاميرات قوية، وهل يستحق الشراء ولا لأ؟ أهلا بكم في موبايل تك، معكم أحمد. والنهاردة معانا موبايل جديد من شركة شاومي وهو ريدمي 13. نتكلم عن كل حاجة تخص الموبايل ده، من التصميم والأداء والكاميرات والبطارية، وهل فعلا يستاهل الشراء ولا لأ. فلو الفيديو ده هيعجبك دوس لايك واشتراك في القناة وفعل الجرس. يلا بينا نبدأ الفيديو. الموبايل بيجي بتصميم فخم وظهر من الزجاج مع شاشة ممتازة بمعدل تحديث 90 هرتز فول اتش دي بلس و6.79 بوصة لمشاهدة الفيديوهات والألعاب. لكن تحت الشمس الأداء مش أفضل حاجة. أنا شايف إن التصميم ممتاز في الفئة السعرية دي، ولو بتستخدم الموبايل في أماكن داخلية الشاشة هتكون مريحة جدا. الموبايل مزود بمعالج ميديا تك هيليو جي 91 ألترا اللي بيقدم أداء مستقر في الاستخدام اليومي والألعاب، والأداء كان سلس في ببجي وكول اوف ديوتي. جربت أغلب الأحيان، لكن مع لعب الطويل لاحظت بعض السخونة. لو بتدور على الموبايل للألعاب الخفيفة والمتوسطة الأداء هيكون مرضي جدا، لكن لو أنت من محبي الألعاب التقيلة ممكن تحتاج تهتم بتهوية أو مروحية للموبايل لتجنب السخونة. بالنسبة للكاميرات، فالكاميرا الأمامية هي كاميرا 13 ميجا بكسل. الموبايل بيجي بمنظومة كاميرات خلفية مزدوجة. الكاميرا الأساسية 108 ميجا بكسل، بتمكنك من التقاط صور بجودة عالية وتفاصيل واضحة في ظروف الإضاءة الجيدة. الكاميرا الثانية هي كاميرا عمق 2 ميجا بكسل، واللي بتساعدك في تصوير البورتريه عشان تديك عزل خلفية كويس. لو قارنا الموبايل ده مع المنافسين زي ريلمي سي 65 أو سامسونج اي 14، هنلاقي ان شاومي بتتفوق في الكاميرا الأساسية خصوصا في ظروف الإضاءة الجيدة، لكن الكاميرات الإضافية مش بنفس القوة اللي ممكن نلاقيها في المنافسين. الموبايل بيجي ببطارية 5030 ملي أمبير، وده هيكفي استخدامك اليومي من غير مشاكل، بالإضافة لدعم الشحن السريع بقدرة 33 واط اللي بيشحن الموبايل في حوالي ساعة ونص. استخدمت الموبايل اليوم كامل مع تشغيل الفيديوهات وتصفح الألعاب، والبطارية فضلت معايا لآخر اليوم. بالنسبة للشحن، جربت شحنها من 0 ل100 وفعلا في ساعة ونص كان شحن بالكامل. نلخص المميزات في التصميم الأنيق والشاشة 90 هرتز والأداء القوي في الألعاب اليومية والكاميرات الأساسية. الكاميرا الأساسية الممتازة، أما العيوب فتتمثل في سطوع الشمس تحت الشاشة اللي مش قوي جدا، وأداء الكاميرات الإضافية اللي مش بنفس القوة. أما عن السعر، فسعر موبايل ريدمي 13 فهو 7000 جنيه للنسخة 628 جيجا، و7500 للنسخة 128 جيجا بايت مع 8 جيجا رام، و8000 جنيه للنسخة 256 جيجا بايت مع 8 جيجا رام، والنسخة دي صنع في مصر. في السعودية للنسخة 256 جيجا بايت مع 8 جيجا رام بسعر 500 ريال، وفي الإمارات للنسخة 256 جيجا مع 8 جيجا رام بسعر 500 درهم إماراتي. في النهاية شاومي بتقدم لنا موبايل ممتاز في الفئة الاقتصادية. لو أنت مهتم بالموبايل بأداء مستقر وبطارية كبيرة وكمان كاميرات قوية، هيكون خيار كويس ليك. أتمنى تكون استمتعتوا في الفيديو والمراجعة دي أفادتكم. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل اللايك وتشترك في القناة، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.